الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض والحب
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله.